السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناتي شهوة وداد. اليوم غادي نحضروا رغيفات مسلين كيجيو هائلين رائعين بالطريقة ديالي بيان سور وبنكهة الفاني. غنبداو معنا المقادير. عندي معلقة كبيرة ديال الزبدة، بيكين باودر، خميرة حمراء، فاني، نص كاس ديال الياغورت، قبيصة الملحة، معلقه صغيره ديال الخل باش كتهشش لينا العجين، وعندي 4 ديال الكيسان ديال العنبه ديال الطحين. غنبداو على بركه الله. نديرو الطحين في القصريه. بالنسبه للماء كيبقى الماء على حسب الخليط. قبيصه الملحه، نضيفو الخل، وكنضيفو معلقه كبيره ديال الزبده، كنضيفو خماره حمراء، وكنضيفو خنيشه ديال الفاني. كنبداو نرملو شويه بشويه، كنخلطو الكل حتى كترمل لينا العجين. هنا خلطنا الكل، رملنا مزيان، وكنضيفو نص كاس ديال الياغورت ديال الفاني، وكنبداو نخلطو بالماء دافي، يعني الماء ما يكونش بارد بزاف وما يكونش سخون، ماء عادي جدا. كنجمعو الخليط بشويه بشويه. العجينه خاصها تجمع خفيفه، يعني ما تكون مطلوقه. هنا من بعد ما جمعنا العجين كنجمعوها مزيان، كنديروها في البلاستيك الغذائي، وكنخليوها ترتاح واحد المده، يعني ما بين 4 سوايع 5 سوايع على حسب، حيت انا ما كيكونش عندي، يعني كنعجنها في الصباح وتنصايبها في العشيه. كنخليها تدلك على خاطرها وترتاح العجين على خاطرها. هنا من بعد ما ارتاحت لينا العجين مزيان كنجيبوها كما كتشوفوا العجينه، يعني مطلوقه مرتاحه. كندوروها ما بين يدينا مزيان كما كتشوفوها هي مطلوقه. كندهنوا يدينا بشويه ديال الزيت، وكنبداو نشكلو في الكريات الصغار، يعني انا ما كنديرهمش صغار بزاف وماشي كبار، يعني موين، حيتاش من بعد كنقسموها على 4. يعني هاد الكره هادي كتقسم على 4 باش كتشكل لينا 4 ديال الرغيفات، وكنستمروا بحال هكا حتى كنشكلوا كاع الكريات. هنا انا عطاتني 10 ديال الكرات. كما كتشوفوا كنبدا بالاولى، كنطلقها مزيان، كندهن سطح العمل بالزيت، وكنبدا نطلق في العجينه، يعني كنطلق في ديك الكره مزيان. بالنسبه للطليق، الا جاكم صعيب باش تطلقوا بيديكم يمكن لكم تطلقوا بالدلاك، تقدروا ديروا شويه النشا تطلقوه مزيان ومن بعد عاد دهنوا بالزيت. سينو تقدروا يعني بلا ما ديروا النشا تدلكوا هكاك بالزيت، فما كتلصقش العجينه نهائيا فوق سطح العمل. كندلكوها مزيان حتى كتبان لينا سطح العمل، يعني كتبان ليا الرخامه بدات كتبان باش كيجيو مورقين وكيجيو رقاق
ما كيجيوش مدقسين. فانا كندلكها مزيان على شكل تقريبا يعني شكل مربع. تقدروا تكملوا بيديكم يعني باش تفينيو كما كنقولوا كتفينيو العجين كتجي مرقه مزيان. وكنجيبوا موس اولا قطعه ديال البيتزا. انا هنايا استعملت الموس فقط، وكنقسمو على 4 ديال الطريفات بهذه الطريقه. كنجمعوا الطرف الاول نزيدوا الطرف الثاني وكنطلقوا شي شويه كنعاودو كنديرو على شكل مسمنه، يعني غير انا كنديرهم هكا صغيورين تيجيو احسن. كنستمر كنصايب الثانيه والثالثه بنفس الطريقه بشويه ديال الزيت في يدينا بيان سور، وكنديروهم على هذا الشكل هذا نديرهم يرتاحوا. فانا هنايا درت لكم الطريقه مبسطه جدا، يعني العجينه كتجي مطلوقه في اليد، يعني ما كتطلبش مجهود. كنستمر حتى كنساليو كلشي. هنا عندي انا الكره الاخرى يعني الاخيره اللي بقات ليا كنعاودها بنفس الطريقه كندلكو مزيان بالدلاك ونقدروا نكملوا بيدينا. فهاد المسمات كيجيو هائلين، مذاق وشكل كيجي فيهم مذاق ديال الفاني. كنستمروا كنقطعوا مره اخرى على ربعه ديال القطع. بنفس الطريقه كنطويو الجهه الاولى وكنعاودو نطويو الجهه الثانيه على شكل مسمنه صغيره. كما كتشوفوا انايا خرجت ليا بزاف، يعني 10 ديال الكرات متوسطه وكتقسموها على 4، يعني كتخرج لا كونتيتي. كنستمر بالطريقه. من بعد كنكونوا سخنا مقلاة في الزيت كنسخنوها مزيان حتى كتسخن، وكنجي كنبدا نقرص في المسمنات، يعني كنقرصهم شويه وكنبدا نقلي فيهم في الزيت. يعني في الاول خص يكون الزيت سخون، ومن بعد ملي كنبدا نقلي كنبدا نحط فيهم في المقله. خصني نقص يعني الحراره باش ما يتحرقوش لينا. كما كتشوفوا هنايا كيتذهبوا، ما خصهمش يتحرقوا، كيجيو مذهبين كيتحمروا مزيان. وتنبدا نقلب بشويه بشويه بهذه الطريقه. كما كتشوفوا كيجيو منفوخين، يعني كيتنفخوا كيتحلوا كيتورقوا. هنا كنجيب صفايه وكنصفيهم من الزيت مزيان
شي وكنحطهم في شي كسكاس اولا شبكه، يعني باش كيمشي داك الزيت كيمشي منهم. كنصفي الكل، وهنا كنكون صفيت كلشي مزيان من الزيت. كنجيب طبيصيل اولا يعني فاش غادي نقدمهم كيكونوا باقيين سخان، كنحط يعني بشويه بشويه. باش غنزين بالعسل، يعني العسل خاص هاد الرغيفات كيجيو هكا مرقين، و بالنسبه يعني المذاق خاص يكونوا معسلين مزيان. انا كنجيبهم سخان وكنحط يعني كندير عليهم العسل مزيان باش كيشربوا العسل، كيكونوا باقيين سخان وكيجيو مذاق هائل. هادو هما الرغيفات المعسلين. وبالنسبه للتزيين، فالتزيين على حسب الذوق. ممكن انكم تزينوا باللوز افيلي، ممكن انكم تزينوا بكاوكاو افيلي. انا هنا زينت فقط بالزنجلان وكيجيو هائلين بالزنجلان. يعني كتنقيو شويه الزنجلان، بغيتو تحمروا شي شويه باش ما يجيش فيه المذاق ديال الحرق، غير شويه. ما بغيتوش يعني تقدروا ديروا هكاك فقط، وكيجي هائل ومذاق زوين. كيجيو في التقديم يعني تكالو شويه سخان كما يقدروا يتكالوا باردين، يعني كيكونوا المذاق ديالهم هائل. هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كنتمنى الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشاركوا معايا في القناه ديالي، ولا كاين شي تعاليق خليوا لي كومونتير. شكرا، بصحه وراحه.